بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا غنشوفو فارياتور دو فيتاس وفيهم سميتهم فازار. هذا الريفيرونس ديالو هنا كتبان لك واحد ديال الموتور، وهذا كتحكم في سميتها في البوله. هذا اف او 263 صغير، وهذا الريفيرونس ديال هذا الموين اف او 263 يعني هنا 263، وهذا اف او 282 كبير، اف او 282. نبداو بالصغير. الصغير لا بويسونس ابسورفي دي موتور 5 امبير 4 امبير، 50 امبير لا بويسونس ابسورفي، 50 امبير 4 امبير. الريفيرونس ديالو 263. عنده واحد البوتونسيومتر هنا، كاين هنا موتور، هنا كيبان لك واحد البوله. هنا غنشوفو البرونشمون ديالو كيفاش دايره. هادو كوموند بوغ لو موتور، هادي كتحكم في الموتور، وهادي كوموند بوغ ليكلاراج اللي كتحكم في البوله، هاد البوطونه هادي. وهذا بوتونسيومتر كتفاري الفيتاس. هنايا كتجيب لاليمونطاسيون من 220 فولت كتعطيها هنايا ياك، وهنايا موتور دو فونتيلاتور، موتور كتعطيه هنايا، هاد الجوج هادو فاز نوتر. وهذا البولا لامب ديكليراج كديرها هنايا، ديال هذا ديال هذا. ديال هذا هذا بوتونسيومتر 8 امبير. لا بويسونس ابسورفي دي موتور 8 امبير. هذا لا بويسونس ابسورفي 8 امبير ياك. هنا هاد الجوج هادو ديال هذا كونيكسيون دو موتور. هنا جوج كونيكسيون دو موتور اون باراليل. هنايا هذا بحال هذا في سميتها في البرونشمون ديالو، وهذا لاليمونطاسيون فاز بليس نوتر بوز لاتير. هنايا فاز نوتر لاتير. وهنا لا سورتي دو ليكليراج. هاد جوج ديال ليكليراج، شتيهم هي راه فيها هاديك ديال ليكليراج في الموتور. وهذا لا سورتي دو ليكتروفان. هاد جوج خيوطة يمشيو ليكتروفان فازي نوتر. وهنايا هذا قلنا لا بويسونس ابسورفي دو موتور 8 امبير 8 امبير. وهذا لا بويسونس ابسورفي دو موتور 5 امبير 20 امبير. نشوفو دابا هذا كبير، لا بويسونس ابسورفي دو موتور 10 امبير. ne peut pas dépasser مخصهاش تفوت 10 امبير. الريفيرونس ديالو اف او 282 282. il contrôle deux moteurs en parallèle. هذا تا هو دو موتور بحال هذا. هنا غنشوفو شنو دارو هنايا. هنايا دي فارياتور دو فيتاس utilisable pour varier le vitesse. هادو كيستعملو باش يفاريو الفيتاس، باش ينقصو ويزيدو الفيتاس. دي موتور induction monophasé، الموتور ديال 220 فولت. les plus petites de variateur analogique. الصغير هو اف او 263 اللي شفناه قبيله pour contrôler les moteurs، باش يتحكم في الموتور. densité maximale maximum ديال densité la puissance absorbée 4 ou 5 امبير، من 4 5 امبير. puissance absorbée كيخرج الموتور من 4 5 امبير. الى ان كوموند، واحد الكوموند ان كوموند بوغ ليكليراج، واحد البوطون ليكليراج باش تحكم في التصويت ديال البوله. و ان بوطون بوغ لو كوموند دي موتور، هاد البوطونه باش يتحكم في الموتور. لا فيتاس اي ريغابل بوغ ان بوتونسيومتر. وعنده واحد البوتونسيومتر اللي هو هذا، هاهي يتحكم في فاريو دو فيتاس. le deuxième modèle
لا دوزيام الموديل الثاني هو هذا، قلنا موديل 200 FE 263 qui a un contrôle analogique qui peut contrôler deux moteurs يتحكم بجوج مoteurs en parallèle. La puissance absorbée 8 ampères هذا شي 8 ampères. Et la deuxième, et le bouton pour l'éclairage, bouton pour varier la vitesse du moteur, le bouton pour varier la vitesse du moteur. Et elle a un bouton pour mise en marche, le bouton pour mise en marche des moteurs. Ils sont un dissipateur des chaleurs. عندهم واحد التويشية هنا، هاهي هنايا هاد اللعبة هذا بحال سميتو علاقة بلا شالور باش كتبرد إذا كانت سخونية، شتيها هي externe داخل pour assurer pour une grande fiabilité pour l'absorption، يعني كان باش داكشي باش متبقاش ديك الابسوربسيون ديال الموتور ولا شي متبقاش سخونية هنايا، هادو بحال كيبردوه. قلنا هذا الريفيرونس ديالو 282 كيتحكم بجوج موتور وليكلاراج، ما خصوش يفوت 10 امبير لا بويسونس ابسوربي، وهذا لا بويسونس ابسوربي خاصها تفوت 8 امبير 8 امبير، وهذا 5 امبير لا بويسونس ابسوربي. دونك هادو هما لي فارياتور دو فيتاس analogique pour induction monophasée فازار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كلكم آمنين وأنتم بخير، وشكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو.